صحتي بالدنيا. صحتي بالدنيا. عسلامة ومرحبا بكم من جديد. رجعنا لكم في فقرتنا صحتي بالدنيا في برنامج دريم كيدز. معنا الدكتور محمد خليفة. عسلامة الدكتور. نواصلوا حديثنا متاع الأسبوع الفارط ونكملوا نحكيو في نفس الموضوع، نزلات البرد والزكام والسعال. ونبدأ في فقرتنا الأولى ونحكيو على المناعة وكيفية تقويتها. دكتور، ما هي المناعة الذاتية وما هي وسائل تقويتها؟ مرحبا بجميع المستمعين والمستمعات، ونواصل إذن الحديث عن الموضوع اللي هو حديث الساعة إن صح التعبير في هذا الفصل بالذات. شرعنا في الحديث عنه فيما يخص نزلات البرد والزكام والتهابات القصبات الهوائية. اليوم سوف نأخذ بعض التفاصيل في طريقة التعامل مع مثل هذه الأوبئة. ونبدأ إذن ونشرع بالحديث عن جهاز المناعة. ربنا سبحانه وتعالى خلق الإنسان في أحسن تقويم ومكنه من جميع ما يساعده في البقاء على قيد الحياة، من جهاز تنفس وجهاز هضم وجهاز أعصاب وجهاز مناعة كذلك. فالجسم ليس عاجزا أمام هالفيروسات والبكتيريا ولا مكنه سبحانه وتعالى إذن بجيش داخلي قوي هو جهاز المناعة. مثلا أي بلد عنده أكيد يعني حرس حدود وحرس في الداخل زي كذلك، فإذن هذاك هو القوة الدفاعية. فالجهاز المناعة يكتشف إذن الفيروس بما أخصه الله سبحانه وتعالى من وسائل خاصة به هو بجهاز المناعة، إذن يكتشف ثم يقاوم ليحمينا من تعكر الحالة ولا من الإصابات الخطيرة. فبالمقابل الاعتماد على الأدوية هو خطأ استراتيجي. كنت نتحدث حتى بلغة الحرب والدفاع خطأ استراتيجي أن نعتمد على كل ما هو خارجي، بل يجب علينا أن نقوي مناعتنا الداخلية حتى لا نحتاج إلى نبقى يعني إذن في أيدي المدد الخارجي. فإذن المناعة هي الخط الأول للدفاع. فتكتشف إذن المناعة يعني الخلايا المناعية تكتشف بما خص الله سبحانه وتعالى وجودك الجسم الغريب هذاك، تكتشف ثم تتحرك، ترسل رسائل إلى بقية الأعضاء في الجسم فترفع إذن مستوى التأهب للتصدي لمثل هذا العدوان. فتكون إذن عملية الإسراع في العملية تكون في الآن إن صح التعبير للتخلص من ذلك الفيروس. فكلما كانت المناعة قوية كلما كانت العملية أسرع والأعراض أخف ومدة المرض أقصر. ولهذا نلاحظ أن بعض الناس حين يصابون بنزلات البرد هناك من يشفى في يومين أو 3، وهناك من يطول به المرض أسبوع أو حتى 10 أيام، لا لشيء إلا لأن هناك فارق في جهاز المناعة عند هذا وعند ذاك. لا في الفارق لأنه نفس الفيروس هو بيد، ولكن هذاك مناعته هي اللي تخليه يصد الهجوم هذاك في يومين أو 3، والآخر تحب له أسبوع أو أسبوعين أحيانا. ونرجع ونأكد هنا على نقطة هامة في تقوية المناعة. هذه من الوسائل تقوية المناعة هي التغذية، أهم سبب. فالمناعة لا تبنى بين عشية وضحاها، بل تبنى على مائدة الطعام. نزيد نأكد عليه إذن الخضر، الفواكه، البروتينات الصحية، الدهون الجيدة وليست المتغيرة هذيك. فهذا كله هو وقود لخلايا المناعة باش هي تتغذى باش هي تتقوى. أما الاعتماد على السكريات وعلى الأطعمة ولا الأغذية السريعة ذاك باش يغذي الميكروبات، مش يغذي المناعة متاعه، بالعكس معناه مش يحطم المناعة متاعه ويغذي الجراثيم. من بين الوسائل تقوية المناعة كذلك النوم الكافي والرياضة. فالمعروف يعني طبيا أنه أثناء النوم هناك الخلايا المناعية تشتغل، وهناك مراسلات بين الخلايا، لأنه فمك الخلايا متاع الذاكرة
باش تخزن نوعية الفيروس هذاك باش المرة القادمة تعرفوا تصدوا مباشرة. فالعمليات هذه الكل تكون أثناء النوم. فإذا من يكون نومه غير كافي فيكون إذا مناعته كذلك ناقصة. كذلك النشاط، يعني الحركة كذلك مش تنشط الحركة الدموية، هذا كذلك ينشط المقاومة في المناعة. فاللي تلقاه مثلا ناقص نوم يسهر وأغلب الوقت أمام الشاشة ما يتحركش معنا، هذاك هو اللي تلقاه أغلب الوقت ديما يمرض أو يطول به المرض ويتكرر المرض. فإذا كما يقال الوقاية خير من العلاج. فالمناعة لا تمنع الإصابة من الفيروس، ولكنها تجعل الجسم قوي وقادر على السيطرة على المرض قبل أن يستفحل. فإذا ما هو الفعل الذي يجعل أو الأفعال التي تجعل الوقاية أقوى كما ذكرنا؟ إذن هو النوم الكافي، التغذية السليمة، التوتر القليل، وعدم التدخين، هذه لا نقاش فيها. فهذه العادات اليومية هي التي إذن تبني مناعة صلبة، لا أن ننتظر أن نصاب بنزلة البرد ثم نطالب بالعلاج ولا بتقوية المناعة في آخر المرحلة. فنزلة البرد هي مثلها كأنها اختبار لقوة المناعة. فمن تكررت إصابته بصورة متقاربة أو طالت إصابته فهذه إشارة من الجسم تطلب منك أيها المريض أن تعيد النظر في نمط حياتك. فهل تنام كافيا، أو هل تأكل صحيا ومتوازنا، وهل تمارس حركة رياضية مثلا؟ هذه تقريبا الوسائل لتقوية المناعة. يعطيك الصحة دكتور. هكا نكونوا كمان فقرتنا الأولى، نخرجوا فاصل صغير ونرجع. وتوا تنجموا تسمعوا دريم FM في كامل